طيب لماذا قتلتم حجاجنا قبل أكثر من 96 عام؟ هل كان هناك حوثيون؟ هل كان هناك حضن عربي؟ هل كان هناك عادة شرعية؟ لكن أقاتل مع البريطاني هذا مستحيل. البريطانيين دهاة المحتلين، وإذا أرادوا احتلال بلد نبشوا تاريخه. استشهد 3105 من الحجاج بالعدد، وعنونت افتتاحيتها جريمة لم يشهد لها التاريخ مثيلا. قدرت القافلة الموجودة في ذلك الحين محتوياتها بحوالي 400 ألف ريال فرنسي، ماريا تريزا، أي بما يقدر الآن بحوالي 3 مليار يمني ونصف مليار يمني تقريبا، كانت في الجرب الذي قتلوا فيها. وتركوا هكذا. الطير بقيت فوقهم 3 أيام أو 4 أيام تنوشهم، والوحوش ما أحد دفنهم ولا أحد صلى عليهم. عملوا على قضية إفراغ الحج من محتوى، ولذلك تم استهداف الحج. شلوا كل ما معهم حتى ملابسهم تصور، ولم يتركوا لهم إلا السراويل. طافوا طواف الإفاضة وقدم عارفين أن عبد العزيز باجي يطوف، فأول ما أدركوه نبعوه فوقه بالجنابي. كان عاد الناس بيحجوا بالجنابي، وقالوا أنا الحاضري والحاضر الله، وفوقه طعن. قتلوا حقها الحارس الذي كان، وجرحوا ابنه سعود. الفارق الوحيد أنه اليمن تتعرض للعدوان منذ أكثر من 100 عام ولا ترد. اليوم تحت قيادة السيد القائد العلم عبد الملك بدر الدين الحوثي يعتدى علينا لكن نرد. الصاع بصاع، والصاروخ بصاروخ، والطائرة بطائرة. هذا هو الفارق الوحيد. تحية طيبة مشاهدينا الكرام، وأهلا بكم في حلقة جديدة من بودكاست عقيق. قبل أكثر من 103 سنوات كان هناك عدد من اليمنيين في طريقهم لأداء فريضة الحج، لكنها للأسف كانت رحلتهم الأخيرة. ما الذي جرى؟ ما دوافع تلك الجريمة؟ وما أبعادها ومن يقف خلفها؟ هذه الأسئلة كلها سنجيب عليها في هذه الحلقة التي نقدمها لله ثم للتاريخ، وتجيب على كثير من التساؤلات الغامضة حول واحدة من أكثر مآسي الحجاج على مر التاريخ، وهي أول وأكبر مجزرة بحق ضيوف الرحمن. نستضيف في هذه الحلقة أستاذ التاريخ الحديث ونائب رئيس جامعة صنعاء الدكتور حمود بن عبد الله الأهنومي. أهلا وسهلا بك دكتور حمود. حياكم الله. أهلا وسهلا بكم، حياكم الله جميعا. الدكتور حمود بن عبد الله الأهنومي، أهلا وسهلا. أولا نبارك لك ترقيتك إلى نائب رئيس جامعة صنعاء، ونسأل الله أن يعينك في هذه المسؤولية. لو تعرفنا بنبذة مختصرة عن سيرة الأستاذ الدكتور حمود بن عبد الله الأهنومي. بسم الله الرحمن الرحيم. حمود بن عبد الله بن أحمد بن يحيى الأهنومي، أستاذ التاريخ الإسلامي في جامعة صنعاء، وأيضا الآن كلفت بأن أكون نائبا لرئيس جامعة صنعاء للدراسات العليا والبحث العلمي. طبعا أنا من محافظة حجة، من مديرية المفتاح، من مواليد 1977 ميلادية. درست في الريف وتعلمت ونشأت كأي طالب يمني في الريف. أبي كان له توجان إلى المعرفة، حيث كان أحد طلاب المدرسة العلمية قبل ثورة 26 سبتمبر، وكان يتمنى أن لو كان استمر في العلم والمعرفة، ولهذا كان يدفع بنا إلى أن نتعلم وأن نقرأ، ولو في سبيل أن يتخلى عن كل شيء، رغم أن كنت أنا أكبر أولاده الذي أعينه في أمور الزراعة، لكنه دفع بي إلى التعلم. التحقت بالتعليم في عام 91، التعليم الديني الشرعي في الجامع الكبير صنعاء، وكنت أدرس في الجامع الكبير وفي المدرسة أيضا، يعني إذا شئت أن نقول نجمع بين الأختين يعني. فالحمد لله درست أيضا في كلية الآداب قسم التاريخ، تخرجت في عام 2000. التحقت بالتعليم المدرسي وكنت أحد المدرسين حتى عام 2008. في 2008 عدت إلى الدراسة العليا، وفي ظل هذا كله كنت أيضا أواصل التدريس والدراسة والتدريس في المساجد وفي علوم اللغة العربية والشرعية والفقه وغير ذلك. بفضل الله سبحانه وتعالى وفق الله إلى كتابة بعض الكتب والمؤلفات، من أهمها طبعا رسالة الماجستير الحياة العلمية في القاهرة في القرن الثامن الهجري، الدكتوراه سيرة الإمام الهادي للحق يحيى بن الحسين عليه السلام
دراسة وتحقيق أيضا. هناك كتب عديدة في الفقه وفي العربية، في النحو، قواعد الإعراب، بعضها تحقيق وبعضها تأليف، ومن ضمنها كتاب مجزرة الحجاج الكبرى. هذا خلاصة ما يمكن أن نقال في هذا الجانب. سيرة حافلة بالعطاء. وكيف بدأ اهتمامك بمجزرة تنومة؟ ما هو الدافع الذي جعلك تتجه في هذا المسار؟ في الحقيقة والدي حفظه الله هو يحب التاريخ والجغرافيا والأنساب، ونحن نعتبره مرجعية في هذا الجانب، في هذه الأمور الثلاثة. ودائما أسمعه وأنا لا زلت صغير يقول مجزرة تنومة، مجزرة تنومة، وساق الغراب، مجزرة تنومة وساق. هذا العبارة تجدها موجودة عند كبار السن بشكل واسع. طبعا من له اهتمام بهذا الجانب. حينما قامت ثورة الشباب في 11 من فبراير 2011 ميلادية، وجاءت بعدها المبادرة الخليجية لتجهض آمال الشباب في ذلك الحين، انطلقنا نحن وشباب الثورة في ذلك الحين للكتابة عن هذا الموضوع، للتحذير من أن تحاول السعودية مرة أخرى للسيطرة على النظام الذي انقسم على نفسه وكان عميلا للسعودية، وتعيد الآن لما حظيرتهم في شكل واحد وفي نظام واحد. فهنا تبارى الكثير من الكتاب والناشطون الثقافيون وغيرهم إلى تذكر ما فعلته السعودية باليمن، وهناك كتبوا عدة كتابات، وأنا أيضا كنت أكتب عن تنومة بالتحديد، عن كل ما فعلته السعودية من تدخلات ومن جرائم بحق اليمن وبحق اليمنيين منذ ظهور الوهابية، حتى منذ 1200، يعني أول مجزرة ارتكبوها حتى قبل تنومة بأكثر من 100 سنة، يعني في 1218 هجرية و1227 تم غزو حضرموت، وكذلك تم غزو الحديدة، يعني قبل أيام محمد بن سعود، أيام المؤسسين منهم. نعم، ما يسمى بالدولة السعودية الأولى. الدولة السعودية الأولى. فكنا نكتب عن هذا، ومن ضمنها تنومة كتبنا عنها كتابات وكذا. عندما أعلن العدوان على شعبنا في يوم 26 مارس 2015 ميلادية، كنت أمشي بين الناس وفي التعبئة العامة، أيضا في الباصات عندما أركب معهم، ويقولوا يستغربوا بعض الناس ليش السعودية تعتدي علينا، ما الذي ما هو المشكلة. أنا كنت أقول أنا لا أستغرب حقيقة أن السعودية تعتدي علينا، لأننا في حالة حرب منذ أكثر من 100 عام، كان ذاك اليوم تقريبا 96 عام. أقول لهم هكذا، يتفاجئوا ليش ما هو الذي حصل؟ هناك مجزرة، هل يعني لا تجهلون أن هناك مجزرة بحق حجاجنا قتلوا بغيا وعدوانا أكثر من 3000 حاج. فكان المعظم الذين كنت ألاقيهم ينبهرون أو يستغربون كيف أنهم لم يعرفوا هذه القضية، والبعض يستبعد والبعض يكذب حتى. فهنا نشأ لدي فكرة أنه لا بد من تعريف الشعب اليمني وتعريف ما نستطيع أن نعرفهم بأن هناك مجزرة وقعت ظلما وبغيا وعدوانا. إذا كان العدو السعودي الآن يقول بأنه حينما اعتدى على شعبنا في 26 مارس 2015 ميلادي، ومن خلفه طبعا تحالف طويل في أوله أمريكا وإسرائيل، ويعتذرون ويتعذرون ويبررون عدوانهم بأنهم يريدون إعادة ما يسمى بالشرعية وإعادتنا إلى الحضن العربي إلى آخر ما يطرحون. وهناك أيضا استفزاز من أنصار الله الحوثيين كما يقولون لهم في الحدود. طيب لماذا قتلتم حجاجنا قبل أكثر من 96 عام؟ هل كان هناك حوثيون؟ هل كان هناك حضن عربي؟ هل كان هناك إعادة شرعية؟ هذه القضية تبدى لي وظهر لي أنها ستسقط كثيرا من ذرائعهم التي شنوا على أساسها العدوان في 26 مارس 2015 ميلادية. لماذا قتلتم حجاجنا في ذلك الحين؟ كل هذه الذرائع التي ذكرتموها الآن ليست موجودة في ذلك الحين. لماذا قتلتم حجاجنا؟ وهنا كما قلت يعني تبين لي أنه من الواجب الوطني والأخلاقي والديني وإنصافا لأولئك الضحايا الذين أصبحت جريمتهم جريمة منسية وموؤودة بشكل مزعج جدا، وأهاليهم يعرفون هذه القضية، يعني قضية مؤلمة جدا. يقتلون مرتين، مرة عند قتلهم ومرة عند وأد قضيتهم وعدم الانتصاف لهم، ويمر عقود من الزمن على هذا الأساس، ويتبدل نظام بعد نظام، والقضية تبقى طي النسيان. فقلت لا بد من هذا، وبحمد الله عز وجل انطلقت في هذا الجانب. كم استمر العمل عليه؟ في الحقيقة في النسخة الأولى استمر حوالي 6 شهور، الطبعة الأولى، لأن الآن احنا في الطبعة الرابعة، لكن في الطبعة الأولى استمر 6 شهور باعتبار بحث تاريخي، يعني أكثرها عدت إلى المصادر التاريخية المعاصرة، ما الذي كتبت عنه، ما الذي قيلت فيه، بعض الوثائق، وأيضا ما استطعت الوصول إليه من أهالي وأحفاد الشهداء.
يعني حاولت التواصل قدر الإمكان. فبفضل الله رغم الصعوبات الكثيرة، لكن يعني صعوبات كثيرة، أنه كان حتى كنت أذكر بطائق المعلومات التي كنت أجمع فيها المعلومات، وكان في بعض الأحيان ما بش كهرباء، أيام قصفت الكهرباء دمر كل شيء، كنت أخذ حق اللابتوب وأروح أعبيه وأرجع أشتغل. ويعني كانت المكتبات مغلقة في جامعة الصنعاء مثل المكتبة المركزية وغيرها. ومع ذلك عان الله في خلال 6 شهور أنجزت البحث في أوله في صورته الأولية في طبعته الأولى. طبعا جاءت زيادة بعد في الطبعة الثانية عندما انتشر الكتاب وجاء فيلم وثائقي وجاء الناس يتصلوا عندنا معلومات وإحنا عندنا شهيد. باب للمصادر. فتحت باب المصادر أخرى. نعم، مصادر تتعلق بالضحايا، أما القضية نفسها فقد الحمد لله تم الحديث عنها بشكل كامل. كيف تعاملت مع تضارب الروايات في القصة؟ عندنا شيء اسمه المنهجية التاريخية، منهج البحث التاريخي تعلمناه طبعا ويعرفه المؤرخون، كيف نتعامل مع القضايا المتعارضة، مع ما الرواية التي يجب أن نقدمها، ما هي الملامح التي تبين أن هذه الرواية ذات مصداقية أحسن من الرواية الأخرى. حتى بعضهم كلهم جيدين، يعني المصادر قد تكون مثلا يجي يقول لك على سبيل المثال في قضية تنومة، المؤرخون اليمنيين اختلفوا، بعضهم قال لك وقعت في يوم السبت 16 ذي القعدة، بعضهم يقولوا الأحد 17 ذي القعدة، وحتى مصادر معنية هذا حتى الذي قالوا انها في ذي القعده، وبعضهم قالوا في حتى في سنه اخرى في 340، يعني الحساب لانه في اخر السنه 1341 وبدايه كذا. فكيف افعل في هذا الحاله؟ انا قرات الروايات كلها. سيره الامام يحيى تقول في السبت 21 السبت 16 ذي القعده، وقيل في يوم الاحد 17 ذي القعده. وقعت او ظفرت على تعليقه كتبها امير الحج نفسه على كتاب أمير الحج في السنة نفسها. أمير الحج كتبها لاحقا على نسخة عنده محفوظة. أقصد أمير الحج في تلك السنة وهو أحد الناجين طبعا. هو أحد الذين نجوا، يعني نجا من المذبحة. فكان عنده كتاب تاريخ اليمن للواسعي ومحفوظ عند ورثته، عند ابنه لا يزال حي طبعا الأستاذ شرف، والتحية له ولكل الذين تعاونوا معي في البحث. كتبها بخط يده أنه بل يصحح على ما عند الواسعي، بل وقعت في يوم 17 من ذي القعدة في الساعة 5 غروبي بالتوقيت الغروبي، يعني التوقيت الغروبي الذي يبتدأ كذا من المغرب 11 التوقيت. نعم، ابتدأت نعم ذكرها هنا. أنت أصبحت الآن أمام شاهد عيان معني، هو رجحت روايته، إذن هو الرواية المرجحة. لماذا أذهب إلى من كان أمير الحج؟ السيد محمد بن عبد الله شرف الدين، السيد العلامة محمد بن عبد الله شرف الدين، أحد كوادر اليمن المشهورين المعروفين، كان أحد رجالات القضاء والدولة، واستمر عمره حتى عصر الشهيد الرئيس الشهيد إبراهيم الحمدي، وعندما توفي خرجت صنعاء كلها في جنازته، لأنه كان صاحب فضل وعلم أيضا وقضاء أيضا ومعرفة. أين تقع منطقة تنومة بالضبط؟ تنومة تقع في وسط منطقة عسير، من الجنوب أبها ومن الشمال الباحة، بين هذين المدينتين منطقة اسمها تنومة في الوسط. يعني حتى في المسافة بين أبها والباحة هي تقع في منتصف الطريق، وهي معدودة في بلاد بني شهر، وبني شهر قبيلة من قبائل بني عسير المعروفة، وهم طبعا قبائل يمنية معروفون منذ التاريخ القديم يعني وإلى اليوم. فتنومة هي هناك وادي وقاع موجود بين الجبال في منطقة، إلى الجنوب منها أيضا منطقة تعتبر من بني يعني تعود إلى بل الأسمر وبل الأحمر وبل الأسمر، منطقة اسمها سدوان الأسفل وسدوان الأعلى. هذه ترتبط طبعا بالحادثة، تنومة سدوان الأسفل وسدوان الأعلى، حيث كان اليمنيون الحجاج اليمنيون قد تقسموا إلى 3 فرق، فرقة كبيرة في تنومة، وفرقة أصغر في سدوان الأسفل، وفرقة أصغر أيضا صغيرة في سدوان الأعلى، بحكم أنهم كانوا حوالي 3700 شخص ماشيين مع بعض في تلك السنة هذه. في تلك السنة نعم. طيب الأوضاع السياسية في المنطقة كيف كانت في تلك الفترة؟ اليمن يحكمها منذ عام 1918 ومن قبلها حتى، لكن في عام 1918 بعد خروج الأتراك أثناء الحرب العالمية الأولى، بعد الحرب العالمية التي قضت قراراتها بخروج الأتراك من مناطقهم التي يحتلونها، سلمت صنعاء للإمام يحيى الذي كان يتواجد وقد اعترف به الأتراك منذ عام 1911 كإمام شرعي وقضاء وكذا في المناطق الشمالية، تطبيقا لصلح دعان المعروف 1911. فالإمام يحيى في صنعاء يريد أن يثبت قواعد حكمه، وهناك تمردات
عنده هنا وهناك في مناطق عديدة كثيرة كانت إلى حتى ما يعني نعم هو في إطار بناء دولة وخارج من حرب ضروس مع الأتراك. رغم أنه موقف رجولي ومبدئي وأخلاقي مع الأتراك، عندما طلب منه البريطانيون أن يدخل معهم في معركة ضد الأتراك قال أنتم كفار والأتراك مسلمون، إحنا قتلناهم لأنهم بغاة ظالمون، فما يمكن أن إحنا لا يراني الله عز وجل معينا لكافر على مسلم ولو كان باغيا. ولهذا الأتراك حمدوا له هذا الموقف وتعاونوا معه في تسليم صنعاء له، لأنه الرجل فيه شرف خصومة، يعني خصومته بشرف. فبينما جنوب اليمن كان تحت بريطانيا منذ عام 1839 ميلادية، وتتوسع في كل الجنوب. طبعا حتى الحديدة أيضا كان قد سيطر عليها حليف. الحديدة سيطروا عليها في عام 1918 نعم، على المدينة نفسها والميناء الإدريسي. لا، البريطانيين سيطروا عليها في 1918 وسلموها للإدريسي في عام 1921 تماما كما فعلوا اليوم. هم حاولوا الآن في 2018 احتلال الحديدة وخرجوا بالمناسبة منها في عام في 2021، يعني نفس بعد 100 عام كرروا نفس السيناريو وكأنه مقصود كان. يعني طبعا طردوا من في 2021. على كل حال الإدريسي كان أيضا كما تفضلت موجود في المناطق ما يسمى بالمخلاف السليماني الذي هي عبس وحرض وشفر وكذلك صبية والصامدة وغيرها. وفي عسير كانت هناك حكمة بيت عايض العسيري، حسن آل عايض العسيري، حسن بن عايض الذي كان يدين بالولاء للأتراك طبعا باعتباره قائد أو زعيم اللواء الرابع من ألوية اليمن، لأن عسير تعتبر كانت مقسمة 4 ألوية. اليمن مقسمة 4 ألوية، اللواء الرابع هو لواء عسير وهو يدين بالولاء اسميا للأتراك. في نجد هناك سلطان نجد الذي عاد لتوه من الكويت بدعم طبعا بريطاني، واقتحم الرياض واستطاع إخراج بن رشيد الذي كان حاكم الرياض من قبله في عام 1905 تقريبا، ويسيطر الآن ويمكن في التوسع في نجد، وكان يسمي سلطانه في ذلك الحين سلطان نجد، ما كانت السعودية أطلق عليه هذا الاسم لاحقا في 1930 بعدما غزوا الحجاز. بعدما غزوا الحجاز. هناك أيضا هذه الأوضاع السياسية باختصار يعني في هذه المنطقة. تنومة طبعا كانت تحت حكم الحجاز، كان أيضا مع الشريف حسين. الحجاز كان مع الشريف حسين بن علي بن عون الذي هو من الأشراف، آخر حكام الأشراف في الحجاز، وكان ملكا له باع طويل في الحكم والملك، ووقف ضد الأتراك مع البريطاني. وعندما جاءت الحرب العالمية الأولى وقف ابن سعود والشريف حسين معا مع الأتراك مع البريطانيين ضد الأتراك، ودعموا طبعا بالمال والسلاح. طبعا أغروا الشريف حسين بأنهم سيعطونه ملك العرب وسموه ملك العرب وسمها الثورة العربية الكبرى، وراح ابنه يقاتل معهم في فلسطين وفي مناطق وفي سوريا. وفي الأخير يسمع الأنباء عندما قامت الثورة البلشفية في روسيا 1917 تعلن اتفاقية سايكس بيكو التي قضت في عام 1916 بتقسيم بلاد العرب بين فرنسا وبريطانيا. سمع الشريف حسين هذا الذي قلتم تملكوني، قالوا لا تصدق هذا دعايات هكذا، وصدقهم ورجع معهم. وكان يعني هذا خطأ كبير جدا. وكان بينهم صراع ما بين الملك الشريف حسين وسلطان نجد عبد العزيز بن سعود. كان بينهم القصة تبدأ من واحتي تربة وخرمة، وهما في المنطقة الحدودية بين نجد والحجاز. طبعا النجد والحجاز يتنازعان هذه المنطقتين من وقت قديم، النجدين يقولوا حقنا والحجازين يقولوا حقنا، وبينهم صراع طبعا الأشراف في الحجاز وبين آل سعود في نجد، صراع حتى قديم منذ ما يسمى بالدولة السعودية الأولى. فيتنازعونها. طبعا الشريف حسين عنده قوة وعنده قدرة وعنده ارتباط بريطانيا وهو عميل لبريطانيا باختصار، لكن هناك أيضا خصمه الآخر عميل آخر لبريطانيا ويحظى بحظوة أكثر. فاستهان الشريف حسين بقوة خصمه عبد العزيز آل سعود، وذلك الرجل ربى جيش طبعا بدعم بريطاني، جيش عقائدي مدجج بالكراهية بالحقد في الهجر. وفي معركة التربة وخرمة انقض جيش آل سعود أو ابن سعود على جيش الشريف ومزقه تماما، وكانت هزيمة ماحقة وارتكبت فيها مجزرة كبيرة جدا. حتى يقول خير الدين الزركلي وهو كتب في سيرة عبد العزيز بن سعود وهو المؤرخ المعروف يعني صاحب كتاب الأعلام، قال إنه عبد العزيز وصل إلى المجزرة ورأى أكوام القتلى كالجبال في التربة فبكى. لكن هذا الوكالة يمنعه أن يصدر التكليف الآخر لنفس القتلى هؤلاء ونفس هذا الجيش للتحرك إلى الطائف
لارتكاب مجزرة أخرى في الطائف أشنع من المعركة. وهكذا في مكة وفي المدينة وفي جدة وفي عسير. وبالمناسبة هم هؤلاء الذين قتلوا حجاجنا، هم هؤلاء نفسهم. وبكى عليهم عبد العزيز، وكان يبكي بكاء التماسيح كما طبعا يقول المؤرخون، وهم يحاولون أن يعطوا صورة جميلة ورائعة وأنه طيب القلب. ما بالله حقها الخبراء هم قتلوا مجرمين، ما هو كان طيب، ما بش طيب من قلبه، ولكن بيستعين بهذول القتلة في كل المجزرة ويرتكبون مجازر بشعة في الطائف. استمرت سنة العظام حق القتلى، جاء الحجاج من اليمن وشاهدوها كالأكوام الكبيرة، وحتى ما تنازلوا أن يدفنوا هؤلاء الجثث، يدفنوهم العظام هذا الذي قتلت من أهل الطائف، كانوا يخرجوهم من بيوتهم ويقتلوهم، إبادة جماعية يرتكبونها حتى يوصلوا رسالة التوحش إلى كل الناس. هكذا نحن لإخضاع المنطقة. وبالفعل استطاع بن سعود بهذه السياسة وسياسة التوحش أن يخضع المنطقة، وأراد أن يجرب هذا بحق حجاجنا في اليمن كما يمكن أن نتحدث عنه لاحقا. طيب الصراع ما بين نجد والحجاز في تلك الفترة كان له علاقة بالمجزرة؟ المجزرة لها علاقة بالصراع وليس العكس. المجزرة ابن سعود يريد أن يتوسع في عسير، وكان بينه اشتباكات هو وابن عايض العسيري. في نهاية المطاف حتى في ذلك العام قبل 6 شهور من المجزرة جاء فيصل بن عبد العزيز ويقود هذه المجامع التكفيرية. الغطغط. نعم الغطغط جاء إلى المنطقة واستطاع أن يقضي على تمرد حسب بن عايض العسيري. لكن لما عاد إلى نجد تحرك مرة أخرى حسب بن عايض، لكن حاكم أبها السعودي عبد العزيز بن إبراهيم استطاع القضاء عليها وأسر حسب بن عايض. وجاء حجاجنا في تلك السنة، وكان هناك بني شهر لا يزالون طبعا يتمردون ويوالون الشريف حسين. طبعا سلطان نجد يريد الاستيلاء على الجزيرة العربية وأن يمكن في الجزيرة العربية، ويدعي أنه له إرث سابق وأنه هذا حكومة آبائه وأجداده منذ ما يسمى بالدولة السعودية، ويريد أن يستعيد هذا المجد ويريد أن يستولي على الجميع على الكل. وبريطانيا كانت تقف خلفه. يعني الشريف حسين كان عميل، والشريف والملك أو سلطان نجد كان عميلا، لكن أنت تعرف أن الدول الكبرى الاستكبار هم يفضلون عميلا على آخر. من هؤلاء العملاء سيعطينا أكثر ولا أن أكثر. فهم اختبروا طبعا عبد العزيز اقتل الحجاج هؤلاء، فإذا تجرأ على أن يقتل الحجاج طبعا هم يريدون تحقيق عدد من الأهداف والرسائل المهمة التي تصل إلى كل المطلوبين. فإذا قتلهم هذا إذن يمكن أن يقبل به أن يكون يعني بمثابة اختبار قبول، تقدر تدخل. يعني تتوقع أنها كان توجيه مباشر قتل الحجاج، أم أن هناك قصة تم حياكتها ومخطط؟ هذا هو الصحيح، هي قصة، لكن البريطانيون أرادوا أن يصلوا إلى هذه النتيجة. دعني أقول وهذا يمكن أن يدخل في تحت عنوان أسباب المجزرة والدوافع والأهداف التي أرادوا من خلالها. طبعا بريطانيا كانت في جنوب الوطن، وكان الإمام يحيى دائما يتكلم ضرورة استعادة عدن والمحميات الجنوبية باعتبارها يمنية. نعم. وهذا واحد. 2، كان يرفض الخضوع لبريطانيا، وكان يرى أنه لابد أن تبقى اليمن مستقلة، حتى أنه أغري بالمال رفض. وكان هو الحاكم العربي الوحيد الذي كان لا يتقاضى مرتبات شهرية، بينما عبد العزيز آل سعود أو الشريف حسين أو حتى الإدريسي طبعا أقل العملاء شأنا، كان يستلم 1000 جنيه استرليني، بينما زملائه يستلمون من مبلغ ضخم جدا 12,000. عبد العزيز وصل إلى 100,000 في السنة، 100,000 في السنة. نعم. كذلك الشريف حسين يتقاضى نفس ما كان يتقاضاه سلطان نجد. الإمام يحيى يرفض، لا، أنا أريد أن أحافظ على وطني مستقلا. وبالتالي كان إذن في مرمى استهداف بريطانيا. تعال قاتل معنا ضد خصمك التركي وإحنا بنساعدك ونعطيك ونمكنك. قال لا يراني الله أقاتل مسلمين مع كفار. هذول مسلمين الأتراك قاتلتهم أنا، نعم، أول من قاتلهم في المنطقة أنا وأبي من قبلي، لأنهم باغون وظالمون، وأنهم جاءوا يحتلوا بلادنا وينتهكوا المحرمات عندنا، وهذا ما لا نسمح به. لكن أقاتل مع البريطاني هذا مستحيل. وبقي على الحياد، والحياد الإيجابي أيضا، بل وسمح لبعض المقاتلين أن يذهبوا ليقاتلوا مع الأتراك، مع العثمانيين. نعم. هذا كله أزعج بريطانيا. هذا الحاكم إيش نسوي به؟ لا أرضي يسمع، لا أرضي يتطوع، يعني عصي على التطويع، لا يمكن. إذن لا بد من عقوبته. طيب، بدل ما وجهة الإمام يحيى على الجنوب، اصفعوا له صفعة وخليه يتوجه إلى الشمال. تشتيت. أنت مش هو أعدائك، كان عدوك ابن سعود، وابن سعود نفسه أيضا
طامع في عسير، والإمام يحيى وقد أخذ أجزاء منها، قد أخذ أبها والباحة ومع باقي المناطق، والإمام يحيى يقول اخرج هذا بلادنا، هذا اللواء الرابع من ألوية اليمن. وهذا أيضا ابن سعود يشي يتوسع عبر رسالة توحش، إذا لابد من توجيه صفعة لليمن وتصل إلى كل بيت. هذا أيضا يأتي في إطار قضية استراتيجية. أنت تعلم أنه في ذلك الحين 1917 ميلادية صدر وعد بالفور، نعم. وعد من لا يملك لمن لا يستحق. نعم. بريطانيا تعد اليهود بإنشاء وطن قومي لهم. طيب بريطانيا ما الذي ستفعله؟ هل ستأتي باليهود هكذا أو ستذهب إلى ترتيب أوراقها في المنطقة؟ نعم. لابد من ترتيب أوراقها في المنطقة. ما هي الأوراق التي سترتبها؟ إشعال المشاكل الجانبية، القوى الفتية التي يمكن أن تشكل خطر على هذا المشروع، إذن يجب ضربها، يجب كبحها، يجب أيضا استهدافها، زرع الخوف في قلبها. اليمن طبعا من الشعوب المرشحة بأن تكون مدافعة عن الحرمين الشريفين التي الآن يزمع البريطانيون تسليمها لابن سعود. وبالتالي المجزرة وقعت في عام 1923، ودخول مكة من قبل ابن سعود والمدينة وقع في عام 1924، فاصل سنة فقط ترتيب المنطقة. في نفس التوقيت 1920 يأتي المندوب السامي البريطاني إلى بلاد الشام، إلى فلسطين، لكي يرتب استقدام اليهود حتى يأتي باليهود وتعلن دولتهم، والعرب مشغولون ببعضهم ومشاكل ومجازر وإهدار. فكان كل هذا هو الذي صنع المجزرة. ابن سعود يشتي يتقرب. طبعا هم أرسلوا بريطانيين، أرسلوا أمين الريحاني الأديب العربي المعروف صاحب كتاب ملوك العرب وغيرها. أنت في كتابك اتهمت أمين الريحاني مباشرة بأن له دور في المجزرة. ربما هناك أنه سرب اتفاقية كانت ربما تحصل ما بين الإمام يحيى حميد الدين والشريف حسين، وهو كان له دور أيضا في الاتفاقية. فأنت قلت أنه قد يكون سرب الاتفاق إلى البريطانيين أو أنه سربه إلى ابن سعود، خاصة أنه بعد ذلك عاش في حضن ابن سعود. أحسنت. أنا في الحقيقة جوزت ورجحت هذا الأمر، لأنه إذا جئنا نقرأ الحادثة، أمين الريحاني الذي طبعا هو أديب عربي لبناني يحظى بالجنسية الأمريكية وله علاقات واسعة بالبريطانيين يعني. فجاء إلى المنطقة، جاء إلى الإمام يحيى يقول له أنا جئت، قال له ما هو بيت القصيد لمجيئك إلى هنا. طبعا الإمام يحيى كان أديب، قال هما بيتان، البيت الأول أنه تحسن علاقتك بالبريطانيين، كل الحكام العرب جاهزين وصلح علاقتك، ليش أنت جالس وحدك كانت؟ قال دع عنك هذا البيت، هات البيت الثاني. قال البيت الثاني تعقد اتفاقية أنت والشريف، اتفاقية دفاع مشترك. الإمام يحيى بحث في الموضوع تحت عنوان واعتصموا بحبل الله جميعا، انساق معه في هذا الجانب. طبعا هو زميله قسطنطين يني، وكتبوا اتفاقية، مشروع اتفاقية، واشترط أن تبقى هذه الاتفاقية طي الكتمان، سرية. أمين ريحاني بعد هذا كله وبعد أن بقي في صنعاء فترة، راح صاحبه عاد إلى الحجاز بأخبار الاتفاقية حسب ما يقولون طبعا، بينما هو ذهب إلى البحرين ثم إلى ابن سعود، وفي البحرين وفي العراق أيضا راح إلى العراق وعاد إلى ابن سعود، واستقر به المقام في بلاط ابن سعود، وكتب فيه طبعا المعلقات طويلة في مدحه والثناء عليه وإلى آخره، وفي سيرته وفي تاريخه. يقول الريحاني نفسه أن عندما التقى المسؤولة البريطانية جيروترد بيل في العراق أنها أخبرته بهذه الاتفاقية، هو يقول هكذا، وقال أنا أعلم أن البريطاني عندهم عيون وأنهم بيتكلموا بكذا، ولا ما أدرها يبرر. طيب من الذي نقل الأخبار؟ لأن ابن سعود لاحقا سيأتي يقول أن هناك اتفاق مشترك بين الحكومة اليمنية وبين حكومة الحجاز، وهؤلاء الحجاج هم رايحين عسكر يقاتلوا مع الحجاز. من الذي أخبر عبد العزيز؟ ومن الذي دفع الأديب الريحاني أن يأتي إلى بلاط الإمام يحيى، إلى حكومة الإمام يحيى ليعرض هذا الأمر؟ فبالتالي ثم ما الذي جعله يستقر به المقام هناك؟ طبعا يأتي بعدها الرحال العربي النزيه. وهو نزيه مؤيد العظم الذي كتب رحلة إلى بلاد السعيدة، وهو يشير إلى هذا أن هناك من حاول أن يصورهم بأنهم عسكر جنود، أن يعطي معلومات مضللة للطرفين. طبعا هو يحاول أن يقرب بين الحكومتين، حكومة اليمن وحكومة نجد، وأنه أرادوا أن إدخال الشقاق بين الإخوة والعرب وكذا، وأنها قضية مؤامرة كبيرة، وكأنه يشير إلى هذا الدور الذي لعبه أمين الريحاني.
والمحقق أيضا الصالحية. المحقق الدكتور محمد عيسى صالح هو حقق كتاب الإمام يحيى، هو حقق كتاب الإمام يحيى. هو رجح هذه الرواية أيضا؟ نعم، يعني لا لم يرجحها فيما يتعلق بالريحاني، إنما لا أن هناك من حاول إيجاد وقيعة بين حكومة الإمام يحيى وبين سلطان نجد. الواضح أنه ربما هذا حصل، لكن سلطان نجد نفسه كان مستعدا لأن يفعل كل شيء يرضي بريطانيا. إذا كانت بريطانيا تريد هذا، وبريطانيا طبعا تريد هذا لأنها تريد أن تضرب الإمام يحيى في العمق، أن تضعفه أمام شعبه، أن لا يفكر في قضية استعادة الجنوب وعدن، أيضا أن تحجم دوره، أن لا يكون له دور في المواجهة والدفاع عن الحرمين الشريفين وعن المسجد الأقصى، لأن بريطانيا كانت الإمبراطورية التي لا تغيب عنها الشمس في ذلك الحين، وكانت دائما طبعا البريطانيين دهاة المحتلين، وإذا أرادوا احتلال بلد نبشوا تاريخه وجاءوا بالمستشرقين، وكانت دائرة الاستشراق البريطانية تتبع وزارة المستعمرات البريطانية، ما تتبع التعليم العالي. نعم. إذا هاتوا لنا أخبار هذا البلد، تاريخه، جغرافيته، تناقضاته، إشكالاته التاريخية، طلعوها لنا. نقاط القوة عند هذا البلد، نقاط الضعف، قالوا لهم نقاط القوة هذا المسجدين المقدسين مكة والمدينة، كذلك المسجد الأقصى، هذا من نقاط قوة المسلمين، والحج والوحدة وإلى آخره. أيضا لا يجي واحد في الحرمين الشريفين يقول للناس توحدوا واعتصموا بحبل الله جميعا، أنتم لكم واحد من خبرتكم. إذا جاءت بريطانيا تحت الحرمين الشريفين سيكون العرب والمسلمين كلهم ثوار، ليش كيف تجي تحكم مكة والكعبة بريطانيا؟ إذا بالإمكان ندي واحد يقوم مقامنا ويحقق أهدافنا. فبالتالي من الذي سيكون هنا؟ شخص نثق به. كيف نثق به؟ يجب أن يفعل ما نريده، فليقتل الحجاج، فليفعل شيئا ما حتى نثق به. وهي هنا قد فعلت أشياء كثيرة، يعني ضربت عصافير بحجر واحدة، أوجدت وقيعة لا يمكن بين الشعوب، وحصلت مجازر وحققت أهدافها. عندما يأتي تمكين اليهود من فلسطين، العرب في ظل وضعية مشتتة، متقاتلين متناحرين، والشعوب الحية مثل اليمن قد ضربت، منها مجزرة بشعة وكبيرة، ومشغولين قبل ما يفكروا بفلسطين بيفكروا بمن قتل حجاجنا. وهذا كله يأتي في الترتيب استراتيجي يعني للوضع في ذلك الحين. إذا ما الذي حدث في تنومة بالتحديد؟ وكم كان عدد الحجاج؟ حجاجنا في العادة يخرجون في 6 شوال من صنعاء، يتجمعوا وعندهم مراحل، كل يوم قد معروف، يعني اليوم الأول يسافروا ويصلوا إلى منطقة كذا يناموا فيها، الصباح يبكروا يتغدوا في بقعة كذا، العشي يناموا في كذا، يعني محسوبة قدها محسوبة. كان العادة في ذلك الحين كل الشعوب أن تستوفد حجاجها في شكل وفد واحد. طبعا هذا حجاج اليمن كلهم، لا سيما المناطق الجبلية، من تعز، من إب، من ذمار، من صنعاء، من عمران، من كل المناطق الجبلية الذي يمشوا من الجبال، يمشوا من هذا المنطقة صعدة، آخرهم صعدة ثم عسير. هناك حجاج آخرون كانوا يمشون من الساحل، وهم حجاج تهامة، وهم عدد قليل، لكن أغلب الحجاج الكتلة الكتلة الكبيرة من الحجاج كانت تمشي من هذه الطريق، وهي طريق معروفة، وهي سالكة منذ ما قبل بعثة الرسول صلوات الله عليه، معروفة يعني هذا المراحل يسموها مراحل أو الطرق السالكة. وصلوا إلى هذا المنطقة، طبعا وصلوا أبها، استقبلهم حاكم أبها السعودي عبد العزيز بن إبراهيم آل سعود، استقبلهم وعرف أنهم حجاج وأنهم كذا وأنهم تمام، وأكرمهم وأضافهم، وذهبوا للسفر إلى، طبعا يحتاجون 4 أيام تقريبا من أبها حولها، يعني حوالي 4 أيام إذا حسبناها بالمراحل، إلى تنومة تقريبا. وصلوا تنومة طبعا وقت اليوم الأحد 17 من ذي القعدة سنة 1341 الموافق 1 يوليو 1923 ميلادية. نزل الحجاج مطمئنون آمنون. الساعة بعضهم بيجهز الغداء، وبعضهم قد تغدوا، لأنهم 3 مجموعات، مجموعة كما قلنا في سدوان الأعلى، مجموعة في صغيرة، مجموعة في سدوان الأسفل يعني أسفل الجبل، واللي تقدموا كثير في تنومة، في قاع كبير اسمه تنومة. والبعض بيجهز الغداء، والبعض بيصير حطب، والبعض بكذا، وبعض قد صل، لأنه ففوجئوا بأن هناك كمين كبير من الجبال من أسفل الوادي أحاط بهؤلاء الذين في تنومة، ورموا عليهم رميا بالرصاص حتى أثخنوهم وقتلوهم، والذي جرحوا، وبعضهم انغمس بين الدماء، وبعضهم كان عدو ما قد جاء معه الحطب وهرب، فقتلوا هؤلاء، ثم عطفوا على الذي في سدوان الأسفل، راحوا عليهم
لحقوا بعض من لحقوا، بعضهم كان قد هربوا. يبدو أن الذي فروا أكثر الذي في سدوان الأعلى هم الذي أمكنهم الفرصة للنجاة. فاستشهد 3105 من الحجاج بالعدد، بهذا العدد 3105 كما حصلت على مخطوطة حقق هذا، وقال أنه لأنه طبعا صعب الإحصائيات في ذلك الحين، بس كأنه حصلوا على إحصائية دقيقة من في ذلك الحين وكتبت بهذا الشكل. أما كونهم أكثر من 3000 هذا معترف به حتى السعودي أنهم أكثر من 3000 في المراسلات التي بينه وبين الإمام وفي القضايا. قتلوا أولا بالرصاص، ثم نزل المجرمون هؤلاء ليذبحوهم ذبحا بالسيوف والسكاكين ويفصلون رؤوسهم. 900 حاج منهم ذبحت رؤوسهم، فصلت رؤوسهم عن أجسادهم بعد أن قتلوا. لا أقول هذا الكلام اعتباطا ولا اشتاء حشد، لا، هذا قضية تاريخية. أولا ذكرت هذا جريدة القبلة المكية، صدرت في ذلك في يوم الثاني بحسب معلوماتها، بتصدر في مكة، تسمى جريدة القبلة، وأنه 900، وعنونت افتتاحيتها جريمة لم يشهد لها التاريخ مثيلا، هكذا قالت. واستشهد هؤلاء بهذا الشكل. أيضا ما يؤكد هذا أنه وقع في يدي قبل أعوام وثيقة تاريخية من أهم الوثائق التاريخية التي حصلت عليها في مجزرة التنومة. الحاج محمد محمود الشامي من أهالي صنعاء القديمة، وأنا زرت البيت نفسه، بيت هذا الشهيد، استشهد هناك. زوجته هنا لا تدري، مفقود. هل هو استشهد؟ لأنه انتظروا بعض الشهداء انتظرهم 80 سنة حتى قسموا حقهم المواريث، لأنه ما بش معهم دليل على أنه استشهد، رأوه حتى استشهد. لكن هذه الحالة، حالة الحاج محمد محمود الشامي، حظيت بشهود عيان من الحجاج نفسهم الذين نجوا. الحجاج أحدهم حسين بن حسين المجلي من أهالي حاز، من منطقة حاز، والآخر من عناقة من بني بهلول. جاءوا ليشهدوا إلى المحكمة لأن زوجته تزوج، خطبت بعد فترة. طيب هل زوجك استشهد؟ نعم. من الذي أخبرك؟ الشهود. جاء الشهداء هؤلاء شهدوا أمام المحكمة الابتدائية في صنعاء بأنهم رأوا الحاج محمد محمود الشامي عندما ضرب بالرصاص في جهة اليسرى، كان جنبه. ثم طبعا هربوا أثناء المعركة، نجوا، ولما راحوا هؤلاء المجرمون عادوا يفتشوا بين يبصروا الجثث والكذا، يبصروهم، فوجدوه وقد فصل رأسه عن جسده، نفس الشخص الذي راهم يضربوه بالرصاص. وهذا ما يؤكد أنه بالفعل ذبح منهم العدد كبير جدا، يعني 900 وربما أكثر. ولأنه كان العدو هذا يحرص على إيش؟ على قتلهم تماما. فهكذا حصل هذا الإجرام، هذا البشاعة. الذين نجوا 500 ناجي، إنما كما قلت من المجامع الثانية، مجموعة سدوان الأسفل وسدوان الأعلى، الذي أمكنهم الهروب، وكان بعضهم يمكنه الهروب، وبعضهم ما رضيش يهرب، قال أنه هذا فرار من الزحف. على سبيل المثال سيدنا العلامة منيف من أهل المدان في صنعاء، في المدان الأهنوم، هذا رجل عالم، وكان رفيقه قال له يلا الخبراء قدهم جايين، معنا فرصة نهرب، وكأنهم في الفرقة الأخيرة، هم أمير الحج وغيره. فقال لا، هذا ما عاد أهربش، كيف أهرب من شهادة ساقها الله إلي؟ أنا رايح على بيت الله وهذا جاي يقتلوني، أنا بدافع عن نفسي مثل الذي يستشهد خبرتي. فأخذ له حجار، ما بش معه شيء، مع أهل الحجار، وقاتل. لأن معظمهم كانوا عزل، كلهم، ما عدا مجموعة قليلة جدا الذي معهم سلاح ناري قليل جدا، لا يتجاوزون عدد أصابع اليد، وسلاح قديم يعني للدفاع عن النفس من اللصوص والوحوش وغير ذلك فقط. وإلا فمشوا مسلحين، يعني كل الكتب التاريخية تؤكد أنهم كانوا عزل. كان معهم بعضهم الجنابي وبعضهم كذا. فقتل استشهد، يعني نجا 500 فقط من هؤلاء، والبقية ذبحوا وقتلوا. منهم 150 واصلوا، منهم 150 واصلوا الحج، نزلوا هربوا من الجبال من تنومة عسير إلى تهامة. تهامة طبعا كانت لا تزال تحت حكم الشريف، منطقة اسمها بارق، وكان فيها الشريف راجح من الأشراف كان حاكمها، وهو الذي أبرق من هناك، من هذا المركز الذي في تهامة مقابل لتنومة في الجبال، في تهامة مركز بارق فيه لاسلكي، خط هذا التلغراف القديم، وأبرقوا إلى حكومة الإمام بالمجزرة، وإلى حكومة الشريف حسين في مكة، وإلى العالم، يعني أبلغوا العالم. ولا الناس مش مدارين إيش حصل، ما بش تلفونات ولا به أي حاجة. طريقة القتل، مكان القتل، هل كان عشوائي أم كان منظم؟ هل يوحي بأنهم قطاع طرق أم أنه جيش نظامي؟ هو في الحقيقة هم مش قطاع طرق، هم أحد تشكيلات
الجيش جيش السلطان عبد العزيز بن سعود، وهم الذين أخضع بهم تربة، يعني معركة تربة وخرمة ومكة والمدينة والحائل والجوف، وفي كل هذه المناطق ارتكبوا مجازر بشعة، هم الغطغط. وابن سعود تدبير بريطاني منذ بدايته وانطلاقته ربى جيشا عقائديا، كان يأتي إلى قبيلة في نجد ويأخذ شبابها يستخرجهم، يقول يلا روحوا هاجروا من هذه القبائل حقكم الذي فيها فساد وعصيان، وتعالوا نربيكم على كتاب الله وسنة رسول الله، ويبني لهم مدينة اسمها الهجرة، منهج التوحيد، ويقرهم منهج التوحيد على الطريقة الوهابية، أنهم هم الموحدون فقط وكل المسلمين الآخرين كفار مشركون، ويبنوا لهم ويبني لهم مدينة يسميها هجرة. هاجروا من دار فيها عصيان إلى دار خلية من العصيان والمعاصي، ويربوا أنفسهم، يقروهم، يدي لهم مطاوع، يقروهم على أساس يدرسوهم على أساس التوحيد والعقيدة والكتابة والقراءة والقرآن والسنة والأحاديث وغير ذلك، وفي نفس الوقت يدربوهم تدريب عسكري. فكان المتخرجين من هذه الهجر جاهزين للقتل، أول عنده قلب مملوء محشو بالكراهية والحقد للناس وكل المسلمين بما فيهم حتى أهل نجد، دع عنك أهل الحجاز وأهل اليمن وأهل العراق، وهذا ما هذا كفار، قد بيكفر صاحبه بيكفر أبوه. فمثلا كانت هجرة الأرطاوية، هجرة الغطغط، هجرة كذا، هجرة كل قبيلة عندها هجرة. الغطوط هي أكبر هجرة. قبيلة العتيبة بنيت لها هجرة مكان اسمها الغطغط، وأخذوا شبابها، وصل تعداد سكان هذه الهجرة إلى 12,000 نسمة، يعني هم وأهاليهم وكذا. المقاتل هم كانوا هذه هي القوة الضاربة التي أخضع بها عبد العزيز الجزيرة العربية، وكان يقودهم سلطان بن بجاد العتيبي التميمي، وأيضا كان يقودهم في بعض الأحيان فيصل بن عبد العزيز نفسه، وحارب بهم في عسير قبل أن حصول المجزرة بحوالي 6 شهور وصل إلى هناك. فهذا حتى تشكيلته ما عاد تقول ليش قطاع طرق. وأشاد بهم أيضا الغربي جون حبيب أشاد بهم في كتابه، نعم، وغيره، وحتى إنما بيعيبوا عليهم إنهم كانوا فضائل الإخوان اسمه ولا يعني سهامات الإخوان في تأسيس المملكة، وضعوا له اسمها كذا بهذا الشكل. أشاد بهم طبعا، ولكنه اعترف، أشاد بأنهم كانوا قوة ضاربة، لكنه اعترف بجرائمهم، وقال أنهم كانوا يدخلوا ينقضون على المدينة كالنسيج المتوحش، فيقتلون رجالها وأطفالها ونسائها، فلا تملك المدينة الأخرى أو القبيلة الأخرى إلا أن تستسلم خوفا من هذا الذي حصل. وهذا ما تسميه حتى معادلة الرعب، رسالة توحش أو إدارة توحش. حتى هناك كتاب لأحد منظري القاعدة يسميه إدارة التوحش، يعني كيف ندير التوحش بالشكل الذي يصنع الهيبة والرعب عند الآخرين فيستسلمون. وبالفعل هذا ما حققه عبد العزيز على يد هؤلاء. وهذه القبيلة أو العصابة اسمها الغطغط. نعم، هي التي نفذت مجزرة تنومة، وهي التي كانت هناك في عسير، مرابطة في عسير. هؤلاء، طيب لو كانت القضية قضية عرضية والله جاء سوء تفاهم ووقع معركة، كانوا يقتلوا مجموعة، لكن مش 3,000، وكانوا يقتلوا وبعدها مش ينزلوا يذبحوهم زي الذبح. طيب يا أخي قتلت هذا التنومة، ليش رحت على حق سدوان الأسفل وسدوان الأعلى؟ إذن القضية قضية ما كمين محكم أريد به قتل هؤلاء بشكل بشع حتى يوصلوا رسالة التوحش التي أرادوها إلى حكومة اليمن، فلا يكون لها دور لا في عسير وتحرير عسير، ولا في عدن والجنوب، ولا أيضا تفكر في يوم من الأيام أنها ستكون درعا لفلسطين، لأنها مملوءة بآلامها. اليمن تصبح الآن تنكفع على نفسها وخلاص. وحتى أرادوا أيضا، وهو تخطيط خطير جدا، ولذلك أنا أعزوه إلى البريطانيين، وعبد العزيز هو مجرد منفذ. البريطانيين أرادوا هذا الكلام كله. طيب من الغريم؟ في اليوم الثاني عبد العزيز يرسل رسالة اعتذار، أنا ليس لي علاقة وأبرأ إلى الله من دماء الحجاج، ويبكي أيضا، وربما يبكي على قول حق المؤرخين. طيب من الذي قتل حجاجنا؟ شخص جهة ثالثة، من هي؟ ما مدري وينها، حتى ما عادوا موجودين. يعني حتى الإمام حكم عبد العزيز، قال له أنا محكم لك، ما أنك تبرأت يلا أعطيني حكم الله عز وجل، اشتي حكم الله وأنت تبدي حسن نيتك. ما رضيش يحكم، قال تمام إن شاء الله. في البداية لما تقوى موقفه وصار قد عنده جيش وعنده دعم بريطاني كبير وعنده كذا، قال ما عندي لك شيء. وعملوا بيان من المملكة فعلت بيان بعد جاءت هذه، بعد جاء نزاع بعد 6 سنوات، بعد سنوات أدى في نهاية المطاف إلى اندلاع حرب 1934 التي انتهت باتفاقية الطائف.
بس في البداية كان يعطي كلاما معسولا، وحتى جمع شوية جنابي وشوية سمن وشوية كذا من حق من المنهوبات، وردوها قالوا هذا ردينا لكم، ما ردوا إلا بعض منها. طيب اعتذر، اقتص من هؤلاء القتلة بما أنك أنت ما أنتش راضي. طيب اسكت ديات لهؤلاء، ولا هذا. حتى بعد أن تفجر النفط في السعودية وصارت السعودية لم يعترف ولم يرضى بأن يعترف. لماذا؟ لأنه يريد أن يحافظ على المكسب. نحن هكذا متوحشون، ويجب أن تفهمون على هذا النحو، أنه إذا فكرتم ولا كذا إحنا بنعود إلى نفس يعني يريد الحفاظ على المكاسب المعنوية التي حققها من خلال هذه المجزرة، التي يظن طبعا أنها هكذا. بريطانيا عندما صنعت له هذا فأوجدت جهة ثالثة يرمى عليها وهي ليست متحققة. الإمام يحيى هنا كان في وضع يعني معقد جدا. من سيقاتل الإمام يحيى؟ هل سيقاتل جهة مش موجودة؟ حتى قد عادوا إلى نجد، ما عادهم في عسير، هذول القتلة قد راحوا انتقلوا. هل يقاتل بن سعود؟ بن سعود بيقول أنا ما ليش علاقة. فكان الإمام يحيى في وضع لا يحسد عليه فعلا، يعني مع وجود تمردات داخل اليمن، تمرد في مارب، تمرد في تهامة، تمرد في حجة، تمرد في كذا في مناطق عديدة. حتى عندنا 12 شيخ بعد من مشايخ اليمن كتبوا إلى بريطانيا كل شيخ الشيعي يعترفوا به دولة لا راسه واحدة، يعني كانوا يعيشون حالة من التمزق. والإمام يحيى كان يحاول أنه يسوي حكومة وحدة وطنية. صحيح أن الإمام يحيى كان بالإمكان، وأنا قلت في الكتاب هكذا، كان بالإمكان أن يتحرك إلى عسير. يعني هو كان مخير إما بين الخيار العسكري، من يقاتل لا يدري من يقاتل، ابن سعود، أو الخيار القضائي وهو الذي اتبعه، الخيار القضائي والسياسي، أنه أحكم فيهم، وإحنا مفاوضات واجتماعات ومؤتمرات وندوات ولقاءات، وحتى مفدين جاءوا مفدين من سوريا ومن العراق وكذا، ما حصل على نتيجة. اضطر الإمام يحيى أن يخوض معركة أخرى، ولكن بعد فوات الأوان. أولا الحمية التي عند اليمنيين والثأر وكذا قد بردت، وقد تحول النقمة على الإمام نفسه، ليش ما يتحرك؟ أيضا بن سعود قد هو متمكن، قد عنده قدرات وعنده فلوس وعنده أموال وعنده حتى قد اخترق المجتمع اليمني بهؤلاء. فعندما اندلعت المعركة ما كانت في ذلك الحين في صالح اليمن ولا في صالح الإمام يحيى. ما الدوافع التي دفعت الغطوط للقتل بهذا الشكل؟ الغطغط كما قلت في الأساس هم تشكيلة عقائدية تكفيرين مكفرين. هم داعش في نسختها الأولى، بس ما كان بش تصوير، ولا هم نفس داعش. فربوا هكذا. أنت سميتهم داعش أيضا؟ داعش في نسختها الأولى نعم، يعني ولو بأثر رجعي التسمية. فكل الناس عندهم كفار. الوحيد هم حتى يقولوا كان عندهم شعار يقولوا هبت هبايب الجنة يا ربح من يشتريها، حقهم الأزام الذي يتحركوا فيه، وكانوا مدربين على النياق وعلى الإبل، تحركوا فيها بسرعة إلى كل منطقة في الجزيرة. فهؤلاء هم عندهم أنه كفار هذا الناس. طبعا الدوافع السياسية موجودة عند عبد العزيز عند بريطانيا وذكرناها الاستراتيجية. أيوة نعم. لكن ما الذي دفع الغطوط إلى أن يكونوا بهذا الشكل المتوحش؟ هم يعتبرون الناس كفار، وهم مدربين ودربوا وضربوا تربية على أساس أنهم يقتلوا قتله، وأنه غنيمتك في سيفك، روح قتل وما لقيته لك. وبالتالي وجدوا في هؤلاء غنيمة باردة. عندهم قافلة تضم فيها، طبعا كان قافلة، كان اليمنيين كان بياخذوا معهم بضائع، ولا سيما البن الذي كان ينتظره أثرياء الطائف ومكة يتغزلون به أيضا، ويحتاجوا. أيوة، لأنه ما يشتري البن الذي بيروح على البحر لأنه بيتغير حقها النكهة، يشتري البن الذي بيروح من الجبال من الطريق البرية لأنه بيحافظ على نكهته بمذاقه الرائع اليماني. فكان عندهم بن، عندهم زبيب، عندهم عسل، عندهم سمن، عندهم كذا. طبعا الحجاج يقولوا حج ولقاط مسابح، عندهم مثل، وعندهم أموال أيضا، وعندهم أموال يشتري التجربة عن تجار. يعني قدرت القافلة الموجودة في ذلك الحين محتوياتها بحوالي 400,000 ريال فرنسي ماريا تريزا، أي بما يقدر الآن بحوالي 3 مليار يمني ونصف مليار يمني تقريبا. وبالتالي هذا أمر يسيل لعاب التكفير. هؤلاء هذا كافر وعنده أموال، إيش بتنتظر؟ قبل النفط، ما قبش نفط ولا قبل حاجة، عادهم بينقبوا، كان عاد ذاك الأيام عادهم فقراء، جاوع يدور له من يقتله لاجل ياكل ما عنده، جاوع وتكفيري أيضا في نفس الوقت. فبالتالي قتلوهم. ولهذا كان يتنادون، وهذا ذكرها الأستاذ القاضي العلامة عبد الرحمن الإرياني رئيس اليمن الأسبق، ذكر هذه القضية، أنه كان يمرون بين الجثث ويجهزون على الجرحى ويقولوا اقتلوا المشرك بلهجتهم، اقتلوا المشرك، يعني اقتلوا المشرك.
وكل الأدبيات اليمنية في ذلك الحين. ومنها قصيدة والده العلامة الكبير يحيى بن محمد الإرياني، والد الرئيس الإرياني، الذي قال في هذه القصيدة: جنيت على الإسلام يا ابن سعودي، جناية ذي كفر به وجحود، جناية من لم يدري ما شرع أحمد ولا فاز من عذب الهدى بورودي. وذكر في هذه القصيدة أنه أنت قتلتهم من أجل أنك بتكفرهم، هل أنتم الخوارج الذي بيكفروا؟ كذلك العلامة السيد يحيى بن علي الذاري، وهو من العلماء الكبار في عهد الإمام يحيى، يقول في قصيدة مهمة: ألاما لطرف فاض بالهملان، بدمع على الخدين أحمر قاني، ومن لحشاشات تلظى سعيرها، ومن لفؤاد جاش بالغليان، لخطب تخر الشامخات لهوله، أناخ بقاص في البلاد وداني، بما كان في وادي تنومة ضحوة، وما حل بالحجاج في سدوان، من المارقين الناكثين عن الهدى، وعن سنة مأثورة وقران، من ابن سعود والخوارج قومه على غير ما جرم، جندت يداني عن البيت ذي الأستار، صدوا وفوده وباتوا بطرق الغي في جولان، أحلوهم قتلا وسلبا وغادروا جسومهم صرعا، ترى بعيان تنوشهم وحش الفلاة وطيرها، لعمرك لم تسمع بذا أذنان، إلى آخره. لذا لبس الإسلام ثوب حداده، ونادت حاله بلسان، ليبكهم البيت العتيق وطيبة وزمزم والتعريف والعلمان، وتبكهم تلك المشاعر عن يد، وتبكهم الأملاك والثقلان، حثالة أهل النهروان تذكروا مواقع سيف صارم وسنان. قصيدة عجيبة ومبكية ومؤلمة لما كان يجيش في العقل اليمني، وهؤلاء هم النخبة اليمنيون في ذلك الحين، كيف تصوروا القضية أن هؤلاء تكفيريون قتلوا حجاجنا لأنهم بيكفروهم. هذه هي الخلاصة. وأيضا عندهم أسباب مادية، عندهم بضائع وعندهم فلوس، وأيضا أسباب ممكن تقول عسكرية، أنه يبصروا هذا حاج ما عنده شيء ممكن يدافع عن نفسه، الجنبي إحنا بنرميهم بعيد، والصميل إحنا نقتله ونجي لعنده. في القصيدة مذكور على أنهم تركوا في الفلات. أيوة هكذا تركوا، يعني لم يدفنوا جسومهم. إيش قال؟ أحلوهم قتلا وسلبا وغادروا جسومهم صرعى، ترى بعيان تنوشهم وحش الفلاة، يعني تركت الجثث، وبالفعل المزاريب حق الدم تمتلئ، كانت في الجرب الذي قتلوا فيها، وتركوا هكذا. الطير بقيت فوقهم 3 أيام أو 4 أيام تنوشهم، والوحوش ما أحد دفنهم ولا أحد صلى عليهم. وحتى قصائد أخرى تذكر هذا، أنه لم يصلى عليهم، حتى قالوا أنه بعد 3 أو 4 أيام جاء بعض أهل المنطقة بعد ما راحوا القتلة وكذا ودفنوا ما استطاعوا ما بقي. لكن طبعا معروف المكان، حتى السيد العلامة مجد الدين المؤيدي كان يزورهم دائما، يزور المنطقة، والعلماء سيدي بدر الدين رحمه الله والعلماء السابقين يعرفوا المنطقة ويزوروها أيام عندما يسيروا الحج يزوروها. لكن هل هناك قبور؟ ما مش قبور. وهذا ما يفسر أن بعض الأسر بقيت تنتظر 80 سنة لأنه لم تجد حتى جثة. مفقود، يعني في النهاية مفقود وبعيد، ربما أكله السباع أو وأيضا كثر عدد الشهداء. ليش؟ لأنه حتى الجريح سينزف حتى يموت. لا يوجد إسعاف، من سيسعفه؟ حتى قال العمراني أن كل بيت في اليمن حزن. القاضي العمراني في كل قال قاضي العلامة العمراني، وأنا أروي هذا عن السيد علي بن محمد بن يحيى الذاري حفيد هذا الشاعر، وهو أحد الرجال المعروفين، يروي عن شيخه العمراني، قال أنا سمعته بإذنه وبيقول ما من بيت في اليمن إلا وفيه معددة. إيش المعددة؟ يعني النائحة هذه تبكي على القتلى، على الشهداء. طيب الآن لو جئنا نلخص الأسباب والدوافع لهذه الجريمة البشعة، هناك أسباب سياسية وأسباب عقائدية وأسباب ودوافع مادية. نعم، وأسباب أيضا تتعلق باستهداف الدين. نعم أحسنت. وهي تأتي في الإطار الأسباب يمكن نقول الاستراتيجية. أنا قلت في كلامي السابق أن بريطانيا كانت تخشى قيام المارد الإسلامي، طبعا تسيطر على العالم الإسلامي وهي إمبراطورية لا تغيب عنها الشمس. طيب بريطانيا طبعا تصور يعني هم مساحتهم بسيطة جدا، تقريبا 200,000 كيلومتر مساحة بريطانيا كلها، وتسيطر على مجموعة 20 مليون كيلومتر مربع. ما الذي جعل هكذا 200 كيلومتر 200,000 كيلومتر يستولوا على 20 على ربع الأرض؟ فكروا وكانوا ينبشون دائما، ينبشون تواريخ الأمم ويوجدون نقاط الضعف ونقاط القوة، نقاط القوة لكي يضربوها ونقاط الضعف لكي يعيدوا إنتاجها. فمن نقاط القوة التي أشير عليهم بها أنه الحج، الحرمين الشريفين امسكوه،
لا تسمحوا بوصول حكومة في الحرمين الشريفين تدعو الناس إلى التوحد، إلى كتاب الله، إلى أن التوجه نحو الله عز وجل ومواجهة والجهاد في سبيل الله. تضرب هذه المفاهيم. بريطانيا طبعا قديرون في هذا الجانب، هم من أهل التلبيس، يلبسون الحق بالباطل. فبالتالي عملوا على قضية إفراغ الحج من محتواه، ولذلك تم استهداف الحج أولا بوضع أسرة تحكم هذه المنطقة ليس لها علاقة بالدين، وليسوا من أولياء البيت الحرام، وما كانوا أولياء إن أولياءه إلا المتقون. الأمر الثاني الصد، ولا يزال مسلسل الصد حتى اليوم. الحجاج اليمنيون لا يزالون يصدونهم حتى اليوم منذ 2015 حتى اليوم، ونحن ممنوعون إلا في الفترات الأخيرة أو في السنين الأخيرة يدخلون قلة قليلة طبعا لأغراض سياسية أكثر شيء يعني يسمحون بها. الحجاج المصريون تعرضوا لذلك. فتصور أنه كل الأعوام التي مرت منذ أن استولى آل سعود على الحج حتى اليوم ولا عام تقريبا إلا يعني وفيه مشكلة. قال نفق طفي عليهم الكهرباء وماتوا واختنقوا في النفق، تحرقت الخيام في منى، احترقت الخيام في عرفات، شلتهم الريح، انهار فندق، كبري سقط، وكل مرة يطلعوا. ولا آخرها مثلا الرافعة تسقط عليهم، موكب المهفوف بن سلمان عندما يأتي فيحولوا الناس بحيث يتعاكسوا بين بعضهم ويدعسوا بعضهم بعض. إلا في الأعوام التي حكم فيها عبد الله بن عبد العزيز للإنصاف نقول أنه لم يحصل فيها شيء، وإلا فكل هذا يأتي فيما سماه شهيد القرآن السيد حسين بدر الدين الحوثي إفراغ الحج من محتوى، الصد عن سبيل الله. هم يستهدفون الحج لأنهم يعرفون ما معنى رسالة الحج. رسالة الحج تقول توحدوا أيها المسلمون، كونوا أمة واحدة، اعرفوا من أنتم. ولهذا يرمز إليه عرفات، تعرف الله، تعرف من أنت، تعرف الرسول، يعرف المسلمون بعضهم بعضا. ويوم الثاني يتوجهوا على العدو، يبيتوا في مزدلفة ويروحوا على العدو الذي هو يعني رمز له بالجمرة. بعد أن تكتلوا صاروا كتلة عسكرية واحدة، أمة واحدة، عرفوا دينهم واحد، إلههم واحد، ربهم واحد، رسولهم واحد، أمتهم واحدة، يتوجهون إلى قبلة واحدة. إذن فلنتحرك كجيش إسلامي من كل أصقاع، من الأسود والألوان والأبيض والأصفر والجميع كلهم يذهبون إلى العدو. هذا بيعطي رموز كبيرة. يعني فلسفة الحج فلسفة عظيمة جدا في بناء الأمة. والسيد حسين رضي الله عنه ذكر هذا الموضوع في ملازم عدة، وأنهم يستهدفون الحج. طيب، إيجاد هذه الأسرة هنا وإكالها بمهمات من هذا النوع القذر هو يأتي في هذا السياق، استهداف الحج وفلسفة الحج وأهداف الحج وغايات الحج. هذا يأتي بالتأكيد حجاجنا يأتون في هذا السياق، استهداف حجاجنا يأتي في هذا السياق. ولذلك دائما يعني أي سفرة كما قال السيد عبد الملك تقريبا من قبل عامين تقريبا أو 3 أعوام، قال يسافر الإنسان أي سفر سهل، تسافر أمريكا، تسافر أوروبا، تسافر حتى السعودية، تسافر مكان آخر سهل جدا. لكن لما تسافر الحج ضروري تكتب الوصية، مدري ترجع ولا لا، وصعب جدا يعني، وتعقيدات في السفر، ويعني أموال، جني أموال، فرض أموال طائلة جدا. يريدون أن يصعبوا الحج بهذا الشكل، وكأن البيت بيت سلمان وليس بيت الله سبحانه وتعالى. كيف كافأ ابن سعود الغطغط في النهاية؟ جزاء سنمار فعلهم. يعني هؤلاء الناس هم يستخدمون ككروت، تستخدم ببعض الوقت ثم ترمى، كما يفعلوا الآن الأمريكان والسعوديون بالحركات التكفيرية التي يصنعونها، داعش والقاعدة وغير ذلك. صنعوا حتى عام 1929 ميلادية، بعد أن أخضعوا له الجزيرة العربية كلها، صفاهم في معركة السبلة، ضربتهم طائرات والمدافع وتم قتل زعمائهم، وانتهت إخوان من أطاع الله هؤلاء التكفير الغطوط. طبعا هم متدينون متزمتون، هذا حلال هذا حرام، والرجال ما هو لا في وادي حلال ولا في حرام، هو ملك يريد أن يحكم بحلال حرام كيف ما كان. فقال صفوهم وانتهت نهايتهم بهذا الشكل. وهذا درس لكل من يتحرك في صفهم جميعا، صف قياداتهم وانتهت حركتهم البقية، انخرطوا في المجتمع السعودي. بيقولوا على أن هذا كان جزاء لأفعالهم. لا أبدا، هذا دعاية سعودية. عندما يريد المؤرخون السعوديين عندما يقولوا لا احنا جازهم عبد العزيز، ليش جازهم؟ بل كانوا مقربين عنده، وأخضع بهم بقية بعد مجزرة التنوم، أخضع بهم مكة والحجاز والمدينة والحائل والجوف، بهم هؤلاء وكافأهم وقربهم وكانوا من المقربين لديه. لما اختلف هو إياهم لأنهم كانوا بيهجموا على بعض المناطق وهو يمنعهم، وكانوا يقوم بعمليات غزو إلى المشركين لأنهم متعودين،
وهذا عندما أنت تريد أن تربي أسد، أن تؤنسنه، تقول هذا الأسد أو هذا الوحش سهل نأنسنه ونخليه عندنا في البيت، يصبر لك يوم يومين وبعدين يفترسك أنت. فهكذا فعلوا في نهاية المطاف، قاموا بعملية تنفيذ عمليات ضد مواطنين آخرين في الكويت في العراق، بقول لهم وقفوا بطلوا، قالوا هذا المشركين ما بالله كذا. آخر شيء يعني بريطانيا طبعا ترفض أن يعتدى على ناس هم تحت حكومة تحت إدارتها، يعني مثل أهل الكويت أهل البحرين أهل كذا. فرأى هو بريطانيا جمع ضرورة تصفية هذا الكرت علشان ورميه، لأنه خافوا أن يخرجوا عن السيطرة، يخرجوا لأنه وحش بيخرج عن السيطرة، ما عاد بيلتزم. فتم تصفيتهم وانتهى أمرهم. لا علاقة للموضوع بالحجاج لا من قريب ولا من بعيد، لأنهم ظلوا كل من عام 23 حتى 29 مقربين من ابن سعود، مكرمين معززين، وعندما قتلوا على هذا الأساس، على أساس أنهم بيخالفوا أوامر الملك بس فقط. ما هي أبرز الشهادات التي اطلعت عليها والتي أوردتها أنت في سياق القصة؟ شهادات كثيرة، مثلا على سبيل المثال شهادة القاضي الحسين بن أحمد السياغي، رئيس الاستئناف في اليمن في العصر الجمهوري طبعا. أبوه أحد الشهداء أحمد بن أحمد السياغي. هناك من يقول بأنه عبد العزيز دفع ديات، حتى بعض المؤرخين تحدثوا عن هذا، يعني جاءت معلومات غير صحيحة واستوحوا منها أنه تم دفع ديات واستلمها الإمام يحيى، وهذا غير صحيح. القاضي الحسين بن أحمد السياغي يقول وقد باء عبد العزيز، عندما تحدث عن عبد العزيز، بدمائهم، باء إلى الله بدمائهم وأموالهم، وبهذا المعنى أنه باء إلى الله وأنه لم يتخلص وفي ذمته دماؤهم وأموالهم. هذا شهادة من رجل دولة وصاحب معني بالقضية، لأنه أبوه أحد الشهداء ويعرف عاش في العصر الجمهوري الملكي ثم في العصر الجمهوري. هذا أحد الشهادات. شهادة أخرى ضيف الله المهدي، هذا من أهالي إب من الناجين، كيف نجا، وهذا يعكس طبيعة العقائد الوهابية، كيف تفعل أثر سيء في أخلاق الناس. القبائل المجاورة هذه كانت اعتنقت المذهب الوهابي، هرب هؤلاء الفارون الناجون، نجوا، ولكن لحقوهم القرى الذي قد اعتنقوا العقيدة التكفيرية وشلوا كل ما معهم، حتى ملابسهم تصور، ولم يتركوا لهم إلا السراويل. ويقبل أمير الحج وضيف الله المهدي وفلان وفلان يصلون إلى بارك وليس لهم إلا ما يسترهم فقط، يعني من السراويل. فخلى أنه في قصة ضيف الله المهدي، وهي رواية نسمعها باعتباره ناجيا، أنه واحد من أهل تلك المنطقة أخذ مجموعة ودخلهم بيته وحماهم، وعندما لم يجد بز يعطيهم يلبسوا قطع الفراش حقه. هذا فاعل خير من أهل المنطقة. فمعنى أنه عندما تسود الحالات والأيام وتكون كالحة لا تعدم أن يكون هناك أيضا وجه إضاءة. فهذا أيضا مما يعكس ما الذي فعلته العقائد الوهابية بهؤلاء الناس، وكيف غيرت واقعهم وأخلاقهم بهذا الشكل. وكيف وصلت أنت إلى هذه القصة؟ قصة ضيف الله المهدي نرويها عن الأستاذ العلامة عبد الرحمن الوشلي، والسيد العلامة عبد الرحمن الوشلي أدرك هذا الرجل ضيف الله المهدي، لأنه تعمر ضيف الله المهدي بحكم أنه ناجي أحد الناجين من هذه المجزرة، وبالتالي كانت الرواية على هذا النحو، أرويها عن السيد عبد الرحمن الوشلي وهو يرويها عن الناجي نفسه ضيف الله المهدي. إيش قصة أحد الشهداء الذي قال والله لا أدخل الجنة بالصميل؟ هذا أحد الشهداء كان من قيادات الجيش اليمني طبعا، جاء عند سيف الإسلام أحمد، كان عاد لا يزال سيف الإسلام ولي عهد يعني، قال له يا مولانا أشتي أحج. قال كيف تحج أنت؟ عاد أنت عسكري. قال عفط، ما أنت حق حج ولا تدخل الجنة، لو تحج ما حجيت ما أدخل والله. قال والله لا أدخل الجنة بالصميل. فطبعا الرواية مروية للهجام الأرحبي، الشيخ الهجام الأرحبي من أرحب، وهناك أيضا من يقول بأنها للشيخ مقبل الحلحلي من حلحل حاشد. على كلهم يمنيين على عيني وراسي كلهم جميع. القصة تقول هكذا، أنه جاء عند الإمام قال له هكذا، وبعدها قال يلا صرفوا له كذا ذخيرة 70 طلقة ذخيرة، وهو كان أحد الذي كان بيحمل السلاح هذا الشخص. عندما وقعت المجزرة وبدأوا الناس بالمجزرة قاتل، انباع له مكان وسوى له مترس، وكان كل طلقة يديها في واحد في رأس، ما تسرح كذا. لما كملت حقها الرصاص ووصلوا عندها التكفيرين، كان معها جنبيه، قاتل بالجنبيه لما تكسرت.
بعد ما كملت الجنبية تكسرت بالصميل، قاتل بالصميل حتى استشهد. سيف الإسلام تذكره بعد، قال ما فعل الشيخ فلان، هو داري به راس ما هوش. قالوا والله قاتل بالبندق لما كملت الذخيرة، وبعدها بالجنبية لما تعطفت، وبعدها بالصميل. قال لا إله إلا الله، ما أحد دخل الجنة بالصميل إلا الشيخ فلان إلا الشيخ فلان. وهذا يعبر عن اليمني بالفعل. حتى تروى أيضا قصة مشابهة للأشموري، صبر الأشموري أيضا أحد يعني الأشراف من أهل نهم، كلهم طبعا هم قلة قليلة كانوا من الجيش، كان معهم حوالي 10-15 شخص لتأمين القافلة. تأمين القافلة. نعم. فقاتلوا، والذي ما قاتل كان يقاتل بالحجارة، ما رضوا يستسلموا لأنه دفاع مرحلة، أنت في مرحلة خلاص هم شهداء. نعم شهداء. والقصة هذه تركت داخل اليمنيين جرح كبير جدا ومآسي ودافع كبير للانتقام أيضا، ومآسي أيضا، وآثار اجتماعية سيئة. نعم. تيتموا هناك ناس زوجاتهم ترملت، وانتظروا فترة طويلة حتى جاء حكم من الإمام أنه يعالج القضية، خلاص اعتبارهم شهداء كلهم. هناك الوظائف بقيت شاغرة، حتى عندما يقتل الأب وابنه، كما في حالة الشهيد النصرة وابنه، ما دروا من هو الذي قتل الأول، لكي يحسبوا أنه قتل اللي يورثوا، هل يورث الأب من الابن ولا الابن من الأب. يعني آثار اجتماعية، آثار سياسية، آثار يعني اجتماعية بشكل عام، شعر، أدب، نفسية، حتى إلى مستوى طيب حجاج راحوا يحججوا عن بعضهم. يعني أنا مثلا أستأجرك تروح تحج عني، عن أمي ولا عن أبي الذي قد مات، رحت أنت لهانك وما عاد قمت بالحج، وقلت لك أنا مبلغ مال وما حجيت أنت لي، جاء أثر قضائية، دخلت مشاكل. كم نحكم لهم هذولا؟ يعني إلى درجة أنه مثلا واحد من الفايع شهيد من ضحيان راح واستشهد، ومعها أيتام الآن، والأموال حقها نهبت هذه كانها معه، وهو مدين الآن لأهل المحجين فقراء، هم نفسهم فقراء يشتوا حج، يعني قد باعوا مال من أجل حج بدلهم. طيب اعطونا مقابل حقنا. حكموا قالوا خلاص يدوا الحاج ثلث، هذا الشهيد ثلث الحج ويرد ثلثين. المحجي نفسه ما بش معه شيء، جاي يقيموا حقها الأدوان، الفراشات والملابس والكذا، العدول يردوها للأهالي المحججين، ومع الأيتام حقها أولاد وبنات بكوا. فقام العدول نفسهم قالوا خلاص احنا بنتحمل حق الحج، احنا أنت يعني أثر سيئة جدا وسلبية وتركت نقمة كبيرة في قلوب اليمنيين. ولذلك 3 أشخاص من بيت الحاضري حاولوا أن يقتلوا بالفعل ابن سعود. بالفعل نعم، في سنة أخرى بعد فترة. وقصة حاضري والحاضر الله. أنا الحاضري والحاضر 3 من الأبطال الحاضري بدوافع فردية من نفسهم راحوا الحج، ونيتهم أنه إذا صادفوا عبد العزيز يسكعوه يقتلوه باعتبار قصاص بما قتل مجرم. وكان هم أبطال، هم كانوا من أبطال أيضا حركة التحرير اليمني ضد الأتراك، وكانوا من الجيش اليمني. جاء عند السيد علي المرنة تقريبا من أحد سادة صنعاء القديمة، قالوا اليوم يوم النقا معنا يا ابن فلان، تجي معنا. ما درى ايش يشتوا، وهم نزلوا بكروا فعلوا مبيت مزدلفة، ونزلوا طافوا طواف الإفاضة، وقدهم عارفين أن عبد العزيز باجي يطوف. فأول ما أدركوه نبعوه فوقه بالجنابي، كان عاد الناس بيحجوا بالجنابي، وقالوا أنا الحاضري والحاضر الله، وفوقه طعن، قتلوا حقها الحارس الذي كان، وجرحوا ابنه سعود الذي وقع في مباراه. أيوه. وجرحوا ناس ثاني عاد، ولولا الجيوش الحرس حقه تفرق في الحوض حق المسجد، مسجد الحرام، ورموهم وجرحوهم، كان وصلوا له لأنهم دقوا الذي جنبه وسعود، وكان بيصلوا إليه. وقالوا قالوا أنا الحاضري والحاضر الله. وفوق عبد العزيز لعنوا وشقد، يعني فعلوا له لعنوه وقال أنت قاتل، يعني وبخوه. هذا طبعا بحسب روايتهم هم. ثم صلبوهم طبعا 3، ولكن ذلك الصلب شرف وعزة لكل يمني، لأنهم فعلا عبروا عن الموقف اليمني. صحيح أنه ما كنا نحبذ هذه الطريقة يعني من ناحية مثلا، لكن هذا مجرم قتل حجاج ويستاهل القصاص بأي طريقة كانت. هكذا رأوا وهكذا نفذوا. وطبعا آل سعود أو الحكومة السعودية في ذلك الحين قالت أنه هذا بدافع من أحمد سيف الإسلام، مش من الإمام، من أحمد ابنه. ولكن اتضح بعد التحقيق مع من قبضوا على، لأنه قبضوا على ناس خيرات
مش إلا على ملقى هذول أن هذا دوافع شخصية. الثلاثة استشهدوا، يعني ما بقي إلا واحد أخذوا منه بعض الأقوال قبل ما يموت، والبقية حبسوهم 7 سنين، حتى من آل الحاضري ومجموعة بعضهم 7 سنين استمر سجنهم. فاتضح أنه لا علاقة للإمام ولا لولده بالموضوع، أن الموضوع حمية شخصية هم انطلقوا فيها. مع أن هناك كثير من الروايات وهناك الكثير أيضا كتبوا عنها، لكن أنت ترى أنها موؤودة. هل يعني ذلك أنها موؤودة في الجانب التربوي، السياق التاريخي، الجانب الرسمي؟ القصة كتب عنها في حينها فقط. المؤرخين اليمنيين في عصر الإمام، الجرافي في المقتطف، الواسعي في التاريخ اليمن، سيرة القاضي عبد الكريم طهر في سيرة الإمام يحيى فقط. لما تقدم الزمان ممنوع الكتابة عنها، ممنوع الحديث عنها، حتى ممنوع. إلى مستوى، نعم ممنوع، حتى إلى مستوى أحد الكتاب أخبرني بأنه كتب عن عوائد العيد والحج ما يحصل فيها يعني من شعر وأقوال وكذا، فاستطرد وصل إلى عند قصيدة يالله العون بك يا وثيق الحبال التي قالها الشاعر في هذه القضية، وبذي يحث الإمام أنه تحرك ويلا ونتحرك وكذا، فاستطرد فيها وذكرها. الرقيب على صحيفة الثورة قص هذا الكلام وحذفه ومنع نشره تماما، وبالتالي كان ممنوع الكلام فيها. وأكبر دليل وشاهد أنه عندنا في جامعة صنعاء ولا بحث تاريخي واحد ذكر هذه المجزرة، لا في جامعة صنعاء ولا في غيرها، ممنوع الحديث عنها. يعني أنت واجهت مشكلة في البحث عن مصادر في هذا الجانب، مصادر الأكاديمية، يعني من المؤلفات، مراجع يعني ما كتب عنها. حتى مثلا من كتب عن جريدة المنار، جريدة المنار كانت جريدة مشهورة يصدرها محمد رشيد رضا من مصر، وهو تناول حتى كان يحاول يتوسط بين الإمام وبين عبد العزيز، وكان ينقل كلام كل منهما رسائله، وهي تعتبر وثائق تاريخية مهمة. مثلا إذا يعني هناك دراسات أجريت على هذه المجلة وأخذ منها ما تطرقوا لهذا الموضوع. ليش؟ لأنه يغضب آل سعود عندهم أموال، بيمنعوه من الحج، بيعاقبوه، بيضغطوا على الحكومة حقنا وما تخليه يدخل. عبد الرحمن الوجيه مثلا، الدكتور عبد الرحمن الوجيه الذي كان رسالته في الماجستير والدكتوراه حول هذا النزاع اليمني على عسير، السعودي على عسير والحجاز على عسير النزاع في عسير، وذكر فيها تنومة. هذا الرجل أنا أدعو إلى فتح ملفه، مات في ظروف غامضة. أولا رجع إلى هنا إلى صنعاء، ورئيس جامعة صنعاء منعه من التدريس في الجامعة صنعاء فترتها. لا أدري، ربما الدكتور عبد العزيز المقالح أو شخص آخر في ذلك الحين. المهم منع، وبالتالي راح على المحكمة الإدارية، حكمت له المحكمة الإدارية أنه من حقه يأخذ على كرسي الأستاذية في جامعة صنعاء. عندما استلم الحكم ورايح بعد العيد طالع صنعاء، تعرض لحادث مؤسف أطاح به وبأولاده وزوجته تماما في نقيل سمارة، انتهوا تماما. كيف حصلت القصة؟ لماذا عبد الرحمن؟ قد يكون الموضوع له علاقة بهذا الجانب، لأنه تعرض وهي قضية يمكن البحث فيها. أيضا الدكتور سيد مصطفى سالم، رغم أنه إنسان مؤرخ ويحاول أن يكون منصف، هذا الرجل توفي قبل 2 سنين تقريبا ولم يستطع لا الحج ولا العمرة. ليش؟ لأنه الرقيب الملحق السعودي في اليمن أخبر الدكتور فؤاد الشامي، قال له سيد مصطفى سالم يمني أكثر من اليمنيين وملكي أكثر من الملك، وبالتالي غير مرغوب. وحرم السيد مصطفى سالم من أشياء كثيرة، لا استطاع يحج وذكر مجزرة التنومة حتى بالشكل الذي احنا ما احنا راضين عنه. لكن السعوديين ما يشتهوا إلا يتكلم وهذه قضية استخدموا نفوذهم، أموالهم، ضغطهم على الحكومات عندنا ولا سيما في اليمن، ولهذا تم وأد هذه المجزرة تماما ولم يتحدث عنها أحد من السابقين. حتى علي عبد الله صالح ذكرها بعد، يعني عندما ضرب بيته، قصف بيته، قال قتلوا حجاجنا، وهو 33 سنة مانع النظام حقه أنهم يتحدثوا عنها، لا في الإعلام ولا في المنابر ولا أيضا في المناهج، منعا تاما. سيد مصطفى سالم مصري، نعم سيد مصطفى سالم مصري، لكن أحب اليمن وعشق اليمن وجاء إلى اليمن واستقر بها أستاذا، وهو أستاذي وأستاذ الكثير من خريجي كلية الآداب في جامعة صنعاء قسم التاريخ، الذين كان لهم دور ولهم مؤلفات كثيرة من العلاقات اليمنية السعودية، ومنها كتب فتح العثماني الأول وكتب كثيرة. الإمام يحيى، الدولة اليمنية الحديثة، الإمام يحيى وتأسيس، اعتبر الإمام يحيى هو أول من أسس الدولة اليمنية الحديثة. فعشق اليمن واستمر في اليمن حتى اندلاع الحرب، العدوان على اليمن،
ومنح الجنسية اليمنية يعني، لكنه منع من دخول لماذا؟ لأنه ما كتب الكتابات التي ترضي آل سعود. أنت كيف ربطت ما بين مجزرة تنومة والأحداث اليوم بعد العدوان السعودي على اليمن؟ قلت إنها من عدو واحد، العدو نفسه، والذرائع تختلف، لكن الهدف واحد: إخضاع اليمن وجعل اليمن في الحظيرة السعودية الذي هي حظيرة بريطانية سابقا ثم حظيرة أمريكية لاحقا. الفارق الوحيد أنه اليمن تتعرض للعدوان منذ أكثر من 100 عام ولا ترد. اليوم تحت قيادة السيد القائد العلم عبد الملك بدر الدين الحوثي يعتدى علينا لكن نرد. الصاع بصاع، والصاروخ بصاروخ، والطائرة بطائرة. هذا هو الفارق الوحيد، وإلا فنحن في ظل عدوان مستمر منذ أكثر من 100 عام. طيب الآن ما هو الذي يمكن أن يفعله اليمنيون في هذه في المسار القضائي؟ أولا هذه قضية جريمة ضد الإنسانية، إبادة جماعية ضد الإنسانية، وهي من الجرائم بحكم القانون الدولي حتى التي لا تسقط بتقادم العهد. يعني بإمكان أهالي الضحايا أن ينظموا أنفسهم، والدولة معنية طبعا، والنيابة العامة ممكن تقوم بهذا الجانب تساعدهم، وبالتالي يرفعوا دعاوى أمام المحاكم الدولية ضد النظام السعودي باعتبار أنه النظام لا يزال قائم. صح القتلة قد راحوا قد انتهوا، لكن النظام الذي ارتكب هذه المجزرة لا يزال قائما. هذا واحد. اثنين، نقيم، لماذا لا تكون هناك محاكم خاصة تنشأ هنا في اليمن؟ أنا أدعو وزير العدل ومجلس القضاء أنه ينشئوا محاكم خاصة بهذه القضية، محكمة خاصة بهذه القضية، ويكون هناك ادعاء وهناك دفاع، ويحكموا بحكم الله سبحانه وتعالى على النظام السعودي، وإحنا بننفذها بالصميل. ننفذها بالصميل. صح، من يقول من ينفذ ذاك الحكم؟ هذا الحكومة اليمنية، الجيش اليمني، الصواريخ اليمنية والطائرات اليمنية هي التي ستنفذ هذا الحكم بإذن الله سبحانه وتعالى. هذا مسار قضائي. مسار السياسي، أنا أدعو الوفد السياسي وغيرهم أنه لا تطرح أي قضية علاقة بيننا وبين السعودية ما لم يفصل في قضية تنومة. إذا يبغى نحلها وديا فليحلها وديا، تدرج، لأنه بعد هزيمة اليمن في معركة 1934 وتم توقيع اتفاقية الطائف، طبعا الإمام يحيى انتزع معاهدة رائعة جدا ما أخذت كل ما نريد، أهملت تنومة، لكن بالفرض الأمر الواقع ما معنا لا نسكت عنها، خلاص انتهى. لأن مع أن المفوضين اليمنيين كانوا يطرحونها في كل مرة قبل المعاهدة. نعم، في هذا خلاص أنه تضع الحرب أوزارها وكذا ونلتزم. السعودية نقضت هذه الاتفاقية، لأنه بتنص الاتفاقية أنه أي بلد يعتدي على الآخر تعتبر هذه المعاهدة لاغية. الآن هذه المعاهدة في حكم الملغية، وبالتالي من حقنا أن نعود إلى الحديث عن أهالي تنومة ومجزرة تنومة وأن ينتصف لهم، وهذه مسؤولية تاريخية علينا جميعا كيمنيين. طيب إذا كان الجانب الأكاديمي والجانب الرسمي أهملها، عادة يعرف الكتاب والشعراء بأنهم هم من يتمرد على قوانين القمع والكبت وهكذا. ماذا ورد في هذه القصة في الأدب اليمني أو في الشعر أو غيره؟ طبعا الأدب اليمني تناول القضية والمجزرة، وكما ذكرت سابقا أنه هناك القاضي محمد بن أحمد الحجري، وهو من رجالات اليمن وعلمائها الكبار ومؤرخ اليمن الشهير في عهده، كتب قصيدة يتحدث فيها بشكل يعني قصائد فصحى. القاضي محمد الحجري، السيد يحيى بن علي الذاري، العلامة يحيى بن محمد الإرياني والد الرئيس الأسبق، العلامة محمد الضحياني، أيضا أحد العلماء الذاري الخباني، كل هؤلاء كتبوا قصائد فصحى. وهناك قصائد شعبية، منها قصيدة الشيخ ناجي الجبري، وهو من مشايخ جهران، ضاف في حق الجهران، قصيدة له رائعة اسمها يلا، يعني عنوانها يلا العون بك يا وثيق الحبال، فيها يدعو ويحشد ويحث الإمام على أنه نتحرك ونقاتل ونأخذ بحقنا، وكل واحد يشيل له حاجته من المونة من النفقة وكذا ويتحرك. وأيضا قصائد أيضا حزينة تقال في الأعراس في المناسبات. ممكن نسمع منها هذه القصيدة التي هي قصيدة الشيخ علي جميل. هذه القصيدة هي أيضا مشهورة، وقالها أحد الشيخ صالح جميل الجناتي العمراني، وكان عامل للإمام على الجبين بريمة. فيها يقول بدعنا بالذي له اسم قاهر ورافع للسماء وإحنا رجينا. طبعا ترتل بطريقة محزنة مؤلمة، الشعراء يعطونها بطريقة محزنة. طبعا قصيدة أول شيء فيها استهلال بالصلاة على الرسول
وعاد الحيدرة وهو ابن عمه، فكم أفنى من الجيش اللعينة، ضرب بالسيف يمنى ثم يسرى وقال يا ذا الفقار ما لك تخينة، إلى أن قال ألا يا ملقني ما لك تهجس، وخلق الله قدهم راقدين. الملقني يعني حكها الجني، حك الشعر الذي يعني كما يقول بيلقنه. وجوب لي وقال الحس ضايع، وشد النوم وداها يمينه، على الحجاج لي ساروا شهادات، وفي ساق الغراب حنا الحنينة، عدو الله أخذهم بالدبارة، وهم في جيل وادي طارحين، فيا غبني على شيبه وشبان، وساروا في البلاد مستغربين، ولا بكفن ولا به قبر مفتوح، ولكن في القفار مجندلين. ألا يا رسولي شد واعزم طلوع الفجر، واعزم في البحينة، وصل صنعاء ولا دار السعادة، إلى ذي فيه إمام المسلمين، وانشر رايتك واجمع جيوشك، وفي أول ربيع متشلشلين، وبلغهم سلامي مع تحيات وريح المسك لأهل أجمعين. إلى أن قال ومن أرض الطعام حث الأقدام، وتلقى ذا العلوم في الجبينة، وطير أخضر وصوته با ينادي ملك من عند رب العالمين، وزمزم والحرم والركن الأزحم ملائكة السماء مستنكرين، حمام مكة تقول يا فقد قلبي، ويا دمعه ملي مثل الزنينة، لنا عهد من الحج اليماني، وفي هذه السنة ما زد رأينا. وينهم حجاج اليمن؟ جبل عرفات تقول يا شمس قيفي، وعاد أهل الحجاز متنخرين، فأين أهل العقول وأهل فكر يقولون يا إمام المسلمين؟ وأين حاشد وخولان وأرض سنحان، وقالوا في خمر متجمعين، وأين أرحب وهمدان ثم سفيان، وساروا في حمى الله المعينة، فيا مولاي لا تبخل علينا، بيوت المال كلوها الفارغين، مع العمال صايات ثم جيخان، وكانوا في المنازل قاعدين. إلى أن قال وصل عمران وسأل عن محلي، وهو شق الجبل دوره زبينة، ألي فيه المناظر رؤوس الأركان، وديوانه عجيب للسامرين. ونختم بالصلاة على محمد ختام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. شكرا جزيلا لك الدكتور حمود الأهنومي، نائب رئيس جامعة صنعاء وصاحب كتاب مجزرة تنومة وسدوان. أشكرك على إتاحة الفرصة لنا، خاصة في فترة انشغالك بتعيينك الجديد، والشكر لكم موصول مشاهدين الكرام على حسن الإصغاء والمتابعة. نلقاكم مع ضيف آخر في بودكاست عقيق، في أمان الله.